بالرغم من تحمل المرأة العاملة في المجال الطبي الكثير من الأعباء، إلا أنها لا تنال ما تستحقه من الإشادة والشكر. بالعكس، فبعض الفئات في المجتمع تحاربها وترفض حتى وجودها في مجال عائلتهم، بل إن البعض يبيح لنفسه التعدي اللفظي عليها بشكل مباشر أو غير مباشر بدون ما يكترث لشيء. هؤلاء الناس يبرروا لأنفسهم أفعالهم هذه بآراء ومعتقدات تشوف بأن المرأة هذا مو مكانها، وأنه هي اللي سمحت لهم بالتعدي عليها يوم قررت تدخل هذا المجال. لن أقوم اليوم بمناقشة هذه الآراء، فليس هذا الهدف ولست لهذا مؤهل، ولكني هحاول أوضح لكم ليش دور المرأة جوهري في المجال الطبي، وليش من المستحيل فصل دورها أو تحجيمه. وهبدأ أولا من ناحية علمية وعملية. عندما يأتي المريض للطبيب أو للطبيبة بتكون شكواه عبارة عن بعض الأعراض، لكنه فعليا ما يعرف إيش هو المرض اللي بيشتكي منه. يحتاج الطبيب عشان يقدر يشخص المرض يكون على دراية كاملة بأجهزة الجسم المختلفة ووظائفها وكيف هذه الأجهزة مرتبطة ببعض. يعني مثلا ممكن مريض يجي يشتكي من ألم في أطراف اليدين وتكون مشكلته أصلا في القلب وتحتاج طبيب قلب، أو قد تأتي المريضة تشكو من عدم الإنجاب وتكون مشكلتها ما لها أي علاقة بجهازها التناسلي، مشكلتها تكون في الدماغ وتحتاج جراح لحلها. ترى هذه أمثلة واقعية. فالإنسان مهما كان جنسه ذكر أو أنثى يظل كينونة واحدة، والتشابهات فيه تفوق الاختلافات بمراحل. ولذلك فإن إلغاء دراسة بعض الأعضاء على طلبة الطب لأنها والله خاصة بالجنس الثاني هيكون مخل وهيكون له أثر سلبي على جودة الخريجين. لكن لنفرض إنه هذه مو مشكلة، المريض ما يحتاج أحد يشخصه، هيجي للطبيب جاهز عارف المرض اللي عنده، بس يحتاج يقابل المختص وياخذ العلاج. هذا معناه إن إحنا هنحتاج ضعف عدد الأطباء عشان دائما يكون عندنا مختص للرجال ومختصة للنساء. هذه طبعا عقبة كبيرة. إحنا لازلنا نعاني من ندرة في بعض التخصصات ونقص في عدد الأطباء، ما بالك لو احتجنا لضعف العدد. ولو افترضنا أنه عندنا عدد كافي من الأطباء والطبيبات الخريجين ومشكلة العدد هذه غير قائمة، برضو هيكون عندنا مشكلة في تغطية كافة التخصصات، لأنه في تخصصات بتكون غير مرغوبة من الذكور بشكل كبير مثل التخصصات المعملية والتمريض مثلا، وفي المقابل في تخصصات بتكون غير مرغوبة من الإناث بشكل كبير مثل التخصصات الجراحية المرهقة. ولذلك فإن التكامل بين الجنسين ضروري. لكن خلينا نفرض جدلا ان احنا استطعنا نوفق الامور بشكل فوق الخيال ووجدنا العدد الكافي من الجنسين وكمان غطينا كل التخصصات. حتى الامراض ما بتصيب الجنسين بشكل متساوي، يعني بعض الامراض ممكن يصيب الرجال بنسبة قد تفوق 10 اضعاف ما يصيب النساء والعكس. فمعناها انه هيكون عندنا بعض المختصين اما للرجال او للنساء ما بيشوف حالات كافية، لانه هذا المرض غير منتشر للجنس اللي بيعالجه. فغير انه هذا المختص ما هيشتغل وهيكون عبء مادي على الدولة، فعليا ما هيكون عنده خبرة. هل وقتها تختار تروح لشخص ما عنده خبرة في علاج مرضك بس لأنه من نفس جنسك، أو هتسعى تروح لشخص متخصص وعنده خبرة في علاج هذا المرض بغض النظر عن جنسه؟ طيب وما بالك لو إنه الحالة طارئة والتأخير في العلاج يعني تدهور الحالة؟ هل لو تواجد مسعف من جنس آخر نقبله ولا نضع اختلاف الجنس حاجز؟ خلينا حتى ننظر للموضوع من ناحية اجتماعية وبعيدا عن كل هذه الإشكاليات العلمية والعملية. المستشفيات دائما تحوي حالات بين الحياة والموت، وحالات تستدعي وجود أحد من الأهل بجانب المريض. أحيانا ما يكون للمريض إلا أم أو أب أو ابن أو بنت، أمنيتهم يكونوا مع أحب الناس لهم في وقت الشدة. لو كان الفصل تام بين المستشفيات فكيف يتسنى للمريض أن ترافقه أنثى في مستشفى كلها رجال أو العكس؟ وعشان كده لازم نستوعب أن وجود كلا الجنسين هو مطلب مهني بحت يهدف في المقام الأول لتقديم أفضل خدمة لأكثر عدد من المرضى، بل إن وجود الجنسين في نفس الوقت والمكان يساهم في رفع الحرج عن المريض أو المريضة بدون ما يعيق تقديم أفضل خدمة لهم. المؤسسات الطبية كيان متكامل، عشان كده حتى نسميها مدن طبية. ومثل ما المجتمع يحوي جنسين، فالمدن الطبية والمجتمعات الطبية تحتاج تكامل الجنسين. المستشفيات ما هي عبارة عن أطباء وطبيبات، المستشفيات فيها ممرضين، فيها صيادلة، فيها أخصائي تغذية، علاج طبيعي، فنيين، إدارة، سكرتارية، صيانة طبية، صيانة هندسية، إدارة أجهزة، جهاز أمن، نظافة، مطبخ، وغير ذلك. الأعمال كثيرة جدا، ومحاولة حصر كل تلك المهام لأحد الجنسين دون الآخر مهمة مستحيلة. والمجتمع الطبي في الأخير ما هو إلا جزء من المجتمع اللي أكبر منه، يعكس أخلاقه، وصلاح المجتمع الطبي من صلاح المجتمع. ومجتمعاتنا فيها خير إن شاء الله، فسوء الظن في المجتمعات الطبية غير مبرر وما له مكان. في الختام أتمنى أن يعي الناس أهمية ما تقدمه المرأة العاملة في القطاعات الصحية،
وأن نساهم في دعمهن ولو بالكلمة الحسنة، فيكفيهم ما يحملونه من عبء. ومني رسالة شكر لكل من تسعى لتقديم أفضل خدمة للمجتمع الذي يحتاج منها كل العطاء، متحملة بذلك همز ولمز البعض لها، فجزاكم الله عنا خير الجزاء. أتمنى تكون الحلقة عجبتكم، ويسعدني دايما استقبال استفساراتكم وأسئلتكم واقتراحاتكم عن مواضيع ممكن نتناولها عن طريق مواقع التواصل الاجتماعي. وفي أمان الله.